متولي يلا متولي اصحى بقى يوه على الكسل. الله البحر شكله حلو قوي. متولي اصحى بقى يوه قوم بلاش كسل. صباح الفل. صباح الخير. انا فين؟ انا اكيد في الجنه واللي قدامي دي حريه من حريات الجنه. طب يا اخويا قوم بقى قوم بلاش كسل. انت ايه اللي صحاكي بدري؟ يوه هنضيع اليوم كله في النوم ولا ايه؟ لا ما تخافيش انا ما ضيعش حاجه ابدا. انا عندي كل حاجه بحساب. انا النهارده عامل لك ترتيب غير اليومين اللي فاتوا. لا ترتيب ايه؟ تعالي اقول لك بقى ايه الترتيب اللي انا عامله. تعرف يا متولي انا مش مصدقه نفسي. انا عمري ما حسيت السعاده اللي انا فيها دلوقتي الا وانا معاك. يعني قلبي انت عارف يا متولي انا ساعات ابقى عاوزه افرك عينيا اقرص نفسي عشان اتاكد ان انا في علم مش في حلم. احنا في علم بس كمان في حلم جميل. حلم مش هنفوق منه ابدا. ايه بص عليك يا متولي انت المالي ومال المدعوقه دي يا اخويا خراشي دي كانت تروحي بتسوخ كل ما بتطلع وبتنزل دي كانت بتنزل تتهبي الهبده يا حدي يا خراشي يا خراشي بس شفت الدنيا من فوق ايه بالذمه عمرك شفتي حاجه زي كده يا خراشي انا كنت بخرب من البيت خالص طب بقولك ايه نعم ما تيجي نتفرج على بيت جوحه بيت جوحه انت مش جعان جعان يلا يا متولي انت عمال تاكلني من الصبح وانت ما اكلتش حاجه انا بشبع لما بشوفك بتاكلي لا يا اخوي انت لسه مش بعتش وحياتي لا تاكل انا شبعان حب صدقيني انا ما كنتش عارف ان الدنيا حلوه كده الا وانت معايا يا خراش الناس يشوفونا يا متولي ما يشوفونا على الاقل يتعلموا مننا اصول الحب ويعرفوا ان في اتنين بيحبوا بعض بجد يا اخوي انت بتجيب الكلام الحلو ده منين من قلبي من ساعه ما سكنتي فيه وهو ما بيبطلش كلام حلو مع كل دقة يدقها كل ده يطلع منك يا متولى يا خسارة يا ريتني ما كنت اتجوزت حد غير لا حبيبي
وانا جاي على طول يا حبيبي. الحقني اوام الحقني الحقني اوام الحقني عالجنة الحلوة سبقني. يا حلاوه الدنيا معاك يا مشوار. زبده، احنا لازم نوضب الشنط، هنسافر بعد الغدا. بس عليك يا متولي، انت مستعجل ليه؟ ما تخلينا قاعدين كمان يومين. انا نفسي نقعد شهرين مش يومين، بس ما اقدرش اسيب الشغل اكتر من كده. يا اخويا وهنسيب السعاده اللي هنا؟ ما تخافيش، انا اخدها معانا. بس انت يا اخويا الشغل بياخدك مني. ما تقوليش الكلام ده، انا خايف انت اللي تاخديني من الشغل. عارفه هبقى واقف في المحل وفكري كله معاكي. بس انت هنا قدامي يا حبيبي، في كل لحظة شايفاك. عاوز تخرجني من الجنة دي. وانت كمان هتوحشيني يا روح قلبي. انت عارفة الأسبوعين اللي قضيناهم مع بعض هنا دول عمر بحاله، عمر يتمنى أي إنسان إن يعيشه، وبعد كده ما يهموش إذا كان يعيش أو يموت. بعد الشر عليك يا حبيبي، ما تقولش كده. بس الشغل كمان لي اعتباره، صدقيني الشغل هيزود متعتنا. ازاي بقى؟ هقولك، يعني كل الشغل ما زاد كل ما زاد المكسب. المكسب يعني الفلوس، والفلوس دي هتخلينا نتمتع زي ما احنا عايزين. تفتكر يا حبيبي الفلوس لوحدها كفاية عشان نبقى سعداء؟ لا طبعا، الفلوس لوحدها مش كفاية، بس البني آدم محتاج لها عشان يقدر يوصل للسعادة.